السلام. اليوم عندنا ضيف. هلا قبل ما نبلش الفيديو يا شباب، انا شفت تعليق حلو كثير عجبني، فقلت خليني اشاركه معكم، يعني انه شكرا كثير للشخص اللي كتبه. هو بيقول: هذه الرسالة لأحمد ويزن ويامن، بشكركم عشان انتو متواضعين ومش زي الناس التانية، انتو عائلة تدخل قلب بدون استئذان، وانا في كل اليوتيوب مشتركة بس في قناتكم، وكنا هادي فعول وبس. المهم يعني هذا التعليق حلو كثير، وشكرا للشخص اللي كتبه. انا خلاص هون وخلصت زيارتي، سلام. والله كمان يعني انا نعمل شوكولاتة بدبي، يعني اجباري، يعني ما خرجي انا عاملها لحالي. في معي بابا بده يجي يساعدني. اول شيء وهلا بدنا ندوب الشوكولاتة. نستعين ببابا انا مشان يسكرم. السلام عليكم، الله يسعد لي اوقاتكم. ويامن كثير كان علينا مشان هي الشوكولاتة، وراح ان شاء الله نساعده مشان نظبط له اياها. ويامن كثير بيحب هالشغلات هي، يدعمونا اياها، وعنده هيك موهبة الطبخ، بيحب الطبخ كمان كثير. ان شاء الله راح تعجبكم، ولا تاخذونا على التواضع طبعا، هذا اللي عندنا يعني. هلا بدنا نحط الشوكولاتة بالقالب. وطبعا انا مصلحتي بالمعجنات، وراح اعلمه ان شاء الله ليامن ان شاء الله، بس يكبر يامن راح بتشوفوه احلى شيف ان شاء الله. هي هلا فرمنا الكنافه، راح بنحمصها. خليها تجمد شوي. طبعا هاي بدها احط شوي بالبراد. طبعا هلا على نار هادية مع شوية سمنة، وبنضل بنقلب مشان ما تنحرق. تمام يامن؟ يامن راح يصير شيف، يعني ان شاء الله شيف كبير، لانه من صغره عم يتعلم. بنضل بنحرك طبعا مشان ما تنحرق، شيء يستوي وشيء ما يستوي. وهيك صار لونها بعد ما حمصناها. وهلا بدنا نحط الفستق، هاي صلصة الفستق. وهيك خلصنا. هلا بنحركه. وهلا هيك بردت كمان، راح بنحطها بعد ما حطينا طبعا بالبراد. بنوزعها كثير منيح، واذا طلعت طيبة ياما بدي اقول لكم، بدي احكي الصراحة. هلا هيك رح نضيف الشوكولاتة عليها. وهيك. امبارحة حطيناها بالبراد بس ساعتنا ما حسنا نصور، فمشان هيك اليوم قلنا خلينا نصور. و شكلها هيك طلع رهيب. هلا بنستعين باحمد، تفضل. بس قبل ما تدوب بسرعة بتدوب بايدي. بس هيك شوي تدوب. okay منطقة قرب شوي. شايفين شو صايرة؟ الله عليك يا عيني. فرجي. هاي صحيح. عادي. لازم ندوب. هم يعني ما طيبة. مو صح طيبة. والله طيبة. طيبة. شايفين شلون منظرها؟ هيك بكون معنا خلص الفيديو. سلام.